بسم الله الرحمن الرحيم. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون.
وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء
ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. واللعنة الدائمة الأبدية على أعدائهم أجمعين من الجن والإنس من الأولين والآخرين إلى قيام يوم الدين. روي عن رسول الله صلى الله عليه وآله: من صلى علي واحدة صلى الله عليه 10.
ومن صلى علي 10 صلى الله عليه 100 مرة. ومن صلى علي 100 مرة صلى الله عليه 1000 مرة. التوجيهات الدينية من العتبتين المقدستين ختامه مسك، عهد مع الله ورسوله وأوليائه الأطهار. الحمد لله الذي هدانا لصيام شهره العظيم وجعل لنا فرصة للعهد والتجديد، فها نحن في أواخر ليالي هذا الشهر المبارك نقف بين يدي الله سبحانه معاهدين ومعاهدين رسوله الأكرم وأهل بيته الأطهار، وبالأخص بقية الله في أرضه الإمام المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف، بأن نكون أوفياء للعهد ثابتين على الدرب عاملين بما يرضيهم، فنعاهد الله نعاهد الله أن يكون هذا الشهر نقطة تحول حقيقية في حياتنا، نترجم صيامنا وقيامنا إلى سلوك نعيشه بعد شهر رمضان، ونسير على نهج النبي وآله الكرام، متخذين من وصاياهم دستورا لحياتنا ومن كلامهم نورا لدروبنا، ملتزمين بما أوصانا به، ملتزمين بما أوصونا به، فلا نقف موقف المتفرج أمام الباطل ولا نسكت عن الحق، بل نكون دعاة إلى الخير كما أمرنا الله، ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ونتعاهد على صلة الأرحام وبر الوالدين، فإن القطيعة محرقة للأعمال، والبر بالوالدين باب إلى الجنة، كما جاء عن الإمام الصادق عليه السلام: صلة الرحم تزكي الأعمال وتنمي الأموال وتدفع البلوى وتيسر الحساب وتنسئ في الأجل. وكذلك نتعاهد على نشر محاسن كلام أهل البيت صلوات الله عليهم، فنكون دعاة لهم بأفعالنا قبل أقوالنا، إذ قالوا عليهم السلام: كونوا دعاة لنا بغير ألسنتكم. وأن نجتهد في التحرز لتحصيل اللقمة الحلال، ونبذ الغيبة والفتنة وبهتان المؤمنين والنظرة المحرمة وكل أشكال الحرام، وأن نحافظ على أوقات الصلاة فلا نهملها،
ولا نتهاون بها فإنها عمود الدين، وأول ما يسأل عنه العبد يوم القيامة. وقد ورد عن النبي صلى الله عليه وآله: ليس مني من استخف بصلاته. وألا نهجر تلاوة القرآن والتدبر في آياته، فإنه نور القلوب وربيع الأرواح. وقد قال أمير المؤمنين عليه السلام: تعلموا القرآن فإنه أحسن الحديث، وتفقهوا فيه فإنه ربيع القلوب. وأن نهتم بالحجاب والعفاف، فإنهما صيانة للمجتمع وعلامة طهر وإيمان. وقد أوصى النبي صلى الله عليه وآله فاطمة عليها السلام قائلا: يا فاطمة، إن أفضل ما للمرأة ألا ترى رجلا ولا يراها رجل. ونختم عهدنا هذا بأن لا ننسى إمام زماننا في دعائنا، فهو راية الهدى وسفينة النجاة وعز المؤمنين، فنجدد العهد معه في هذه اللحظات الإيمانية والأجواء القدسية من هذا المكان المكرم والمشهد المعظم، حرم سيد الشهداء ومرقد أبي عبد الله الحسين عليه السلام، وتحت قبته المنيرة، ومن حرم حامل لوائه أبي الفضل العباس باب الحوائج. ارفعوا أيديكم للدعاء، فهذا وقت الدعاء ومن الله الإجابة. إلهنا كفى علمك عن المقال، وكفى كرمك عن السؤال. اللهم ونحن عبيدك التائقون إلى وليك، المشتاقون إلى حجتك، المذكر بك وبنبيك. خلقته لنا عصمة وملاذا، وأقمته لنا قواما ومعاذا، وجعلته للمؤمنين منا إماما، فبلغه منا تحية وسلاما، فبلغه منا تحية وسلاما، فبلغه منا تحية وسلاما. وزدنا بذلك يا رب إكراما بوجهك الجليل وباسمك العظيم وبمولانا الحسين الوجيه وجده وأبيه وأمه وأخيه والمعصومين من ذريته وبنيه والمستشهدين بين يديه، وبأخيه أبي الفضل العباس قمر العشيرة، وبزينب الكبرى العقيلة. يا الله يا الله يا الله، عجل وقرب فرج وليك صاحب الزمان. يا الله
واجعلنا من أنصاره وأعوانه والمجاهدين والمستشهدين بين يديه يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا رب الحسين بحق الحسين اشف صدر الحسين بظهور الحجة يا رب الحجة بحق الحجة اشف صدر الحجة بظهور الحجة يا رب المؤمنين اشف صدور المؤمنين بظهور الحجة جميعا وسوية. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه وأخيرا ضجوا إلى الله وألحوا بالدعاء نردده معا لحين الأذان بلا انقطاع. اللهم عجل لوليك الفرج، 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 اللهم عجل. وليصرخ الصارخون ويضج الضاجون ويعج العاجون وإياهم فليندب النادبون. اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن محمدًا رسول الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. أشهد أن عليًا ولي الله. أشهد أن عليًا أمير المؤمنين وأبناءه المعصومين حجج الله صلوات الله عليهم أجمعين. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على خير العمل. حي على خير العمل. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة مع الصلوات. العمل. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله رب. الله أكبر.
سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. رب صل على محمد وآل محمد. بحول الله وقوته أقوم وأركع وأسجد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية. صل على محمد وآله خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. الله أكبر. سبحان الله العظيم وبحمده. سبحان الله العظيم وبحمده. سبحان الله سبحان الله سبحان. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. رب صل على محمد وآل محمد. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد وتقبل شفاعته. بحول الله وقوته الحمد لله. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. يا ولي العافية أسألك العافية وتمام العافية والشكر على العافية. وصل اللهم على محمد وآل محمد. الله أكبر. بسم الله. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم وملائكته يصلون على النبي يا
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والنجاة من النار ومن كل بلية والفوز بالجنة والرضوان في دار السلام وجوار نبيك محمد عليه وآله السلام. اللهم ما بنا من نعمة فمنك، لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مدبر الأمور، يا باعث من في القبور، يا مجري البحور، يا ملين الحديد لداود. صل على محمد وآل محمد وافعل بما أنت أهله برحمتك يا أرحم الراحمين.
أشهد أن عليا ولي الله أشهد أن عليا حجة الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير الأمل حي على خير الأمل قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استغفر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كذلك الله ربي الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده رب صل على محمد وآل محمد بحول الله وقوته أقيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر الله أكبر اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم كن لبليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله العظيم وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده يا من يقبل اليسير ويعفو عن الكثير اقبل مني اليسير واعف عني الكثير إنك أنت الغفور الرحيم يا كريم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم الأسماء لله
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إنه ليس لي علم بموضع رزقي وإنما أطلبه بخطرات تخطر على قلبي فأجول في طلبه البلدان فأنا فيما أنا طالب كالحيران لا أدري أفي سهل هو أم في جبال أم في أرض أم في سماء أم في بر أم في بحر وعلى يدي من ومن قبل من وقد علمت أن علمه عندك وأسبابه بيدك وأنت الذي تقسمه بلطفك وتسببه برحمتك. اللهم فصل على محمد وآله واجعل يا رب رزقك لي واسعا ومطلبه سهلا ومأخذه قريبا ولا تعنني بطلب ما لم تقدر لي فيه رزقا فإنك غني عن عذابي وأنا فقير إلى رحمتك. فصل على محمد وآله وجد على عبدك بفضلك إنك ذو فضل عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد.